أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الواقع أيها الأحبة، لازلنا في محاربة بعض البدع والخرافات التي لا أساس لها من الدين، ولكن للأسف أنها اعتبرت من الأساسيات، وأنه من لم يمشي عليها أصابه وباء، وأصابه للأسف من ذلك الأمر من تلك الخرافات والبدع. هل يجوز للمرأة الحامل النظر إلى كسوف القمر وكسوف الشمس؟ واضح إن شاء الله. هاي المسألة مسألة للأسف أنه قسم من النساء وما أدري منين جايبينها. واضح إن شاء الله أنه هذه من البدع. يجوز للمرأة الحامل أنه تنظر، لو ما يجوز لها. واضح. بدعة قالوا أنه لا يجوز للحامل أن تنظر إلى خسوف القمر، وكذلك كسوف الشمس، ولا نعلم مصدرها. واضح إن شاء الله. من الناحية الشرعية أكو بها حرمة، زين أكو آثار تترتب، أكو أضرار على الحامل. يعني إذا الحامل نظرت إلى خسوف القمر راح يتضرر الجنين مالتها. أكو آثار طبية منعت الحامل من ذلك. هسه بالنسبة إلى كسوف الشمس والله يضر العين، فقط العين يضرها، فيقال أنه ينصح بعدم النظر إلى كسوف لأنه يسبب الضرر للعيون من الناحية الطبية، ولكن يسبب ضرر للحمل نفسه لا يسبب ضرر. إذن هل يجوز؟ نعم يجوز. واضح إن شاء الله. نعم يجوز ذلك، ولا واضح ولا حرمة ولا ضرر على الحمل. ماكو ضرر على الحمل. واضح إن شاء الله. لا يخافون النساء، وهي المرأة هي حامل وخايفة على جنينها، ويؤتى ويقال لها أنه بس تنظرين راح يتضرر الجنين مالتك، وبالنتيجة هي خايفة على الحمل مالتها فلا تنظر، مما يسبب أنه نبات حرمان النساء. واضح. من النظر إلى خسوف القمر. هاي المسألة كثير من النساء انحرمن من عند هذا الخسوف اللي مر علينا، الخسوف الكلي، القمر الأحمر. منعت الكثير من الحوامل من النظر إليه. حامل تتصل على حامل وتقول لها دوري بالك لا تنظرين إلى الخسوف. نسأله تعالى الرحمة لموتانا ولموتاكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.